اولا انا اريد اقول الله يستر على هالبلد وعلى كل بلدان المسلمين. والله هالايام دا اقرا كتب، انا دا تصدر هنا اقرا كتب واسمع شرائط واسمع حكي هم من البعض، يعني حكي كله من وراء لوس انجلوس، من وراء رأسا تشعر انه مشدود للنفط هذا مباشرة. يعني الله يستر على وحدة المسلمين لئلا يحولونه. وانا اقول لك اللي جاي يلعب بهاللعبة ترى يحترق بعدين، هو هم يحترق، حتى اذا اكو ايادي من وراهم هي تحترق. ترى نبه لي شوي زين، لانه الله لا يعرض المسلمين الى ان تنفصم وحدتهم. يعني اكو جاي اسمع موجودة عندي الكتب والشرائط موجودة عندي، يعني شرائط صريحة جت تصيح بالناس خلي يذبح بعضكم بعض. وما اعرف انا ليش غافلة عن هالدولة، ما ادري ليش غافلة، ما اعرف شنو، ما اعرف التعليل، ما اعرفه. والكتب ايضا اللي جاي تصدر يعني اذا تقرأها يغلي دمك غليان غريب. يا ناس الله الله في وحدة المسلمين. ارجوكم ذولا هالناس البسطاء، هذا اللي فك عينه يا فلان فك عينه بالبيت وما يعرف ان شنو مذهبه، لما كبر شاف امه وابوه حنفية صار حنفي، شاف امه وابوه شوافع صار شافعي، شاف امه وابوه شيعة صار شيعي. هذول منهم الى خلق راح استقرأ الادلة وطلع الكتب وناقش النظريات وانتهى الى رأي ناس مسلمين على الفطرة. الله الله في وحدتهم، الله لا يرحمكم برحمته. والله انكم قتل ومجرمون، شهد الله وكفى ان هذه الكتب من ورائها ايدي مجرمة، هذه مهمتها ان تمزق وحدة المسلمين. خلوا البلدان المسلمين خلوها هادئة، توجهوا كافحوا المخدرات، كافحوا الرذائل، كافحوا الانحلال، كافحوا الفجور، كافحوا التجسس، كافحوا العمالة للأجنبي، كافحوا الكفر والإلحاد. لا تكافحون إخوتكم أهل لا إله إلا الله. نعم هاي لعبة خطرة، أنا أحذر، هاي لعبة خطرة. انتوا جاي تشيلون قسم، يعني بصراحة اكو بعض الجهات جاي تدفع الشيعة الى ان تذب روحها باحضان ابليس. اي نعم، وانا اقول لك هذا لون من العمل مقصود، ونسأل الله ان يجنبنا وبال هذا العمل، وان يحفظ وحدة المسلمين، وان يخلينا تحت لواء لا اله الا الله. وهالافواه المملوءة قذر ونتن اسأل الله ان يواريها بالتراب، لانها افواه مو نظيفة، لا والله ما تهمها وحدة المسلمين ابدا، ولا تهمها كلمة لا اله الا الله، انما عدها من وراء ذلك اهداف مشبوهة. والا ارجوك انا بروح الباحث، لما اقعد بروح الباحث اشوف الصحابة واحد يقيم الاخر، انا اسمع عمر يقيم الصحابة، وابو بكر يقيم الصحابة، والقرآن يقيم الصحابة. ماكو واحد عنده مصلحة ان يشتمل واحد من صحابة رسول الله، التفت، لانه لا اولا خل الفت نظرك ابو بكر وعلي وعمر ذولا اولاد عم، نبه لي، ورفقاء سلاح وعاشوا بوقت واحد، لا قرايبي ولا اولاد خالي ولا اولاد عمك. نبه لي زين. اذا المسألة مو اكثر من اننا مربوطين احنا عقائديا باعتبار ذولا حملة القرآن، ذولا حملة الاسلام، ذولا حملة منابع الفكر. اذا مرينا بواحد من عندهم نشوف التاريخ ايش كاتب عنا، ونشوف القرآن ايش كاتب عنا، ايش قايل عنا، نقيمهم وفق هذه المقاييس، مو اكثر، بمقدار ما يتصل بعقائدنا واحكامنا، اكثر من هذا.